بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعلما يا رب العالمين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، ووصلنا عند قول المصنف رحمه الله: وهو أي سجود التلاوة 14 سجدة. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: وهو أي سجود التلاوة 14 سجدة في الأعراف والرعد والنحل وسبحان ومريم، وفي الحج منها 2، والفرقان والنمل وألف لام ميم تنزيل، وحاميم السجدة والنجم والانشقاق، واقرأ باسم ربك، وسجدة صاد سجدة شكر. ذكر المصنف هنا على المعتمد في المذهب أن سجود التلاوة 14 سجدة. 10 من هذه 14 متفق عليه، وهي الأعراف والرعد والنحل وسبحان ومريم، والأولى من الحج، والفرقان والنمل وألف لام ميم تنزيل، وحميم السجدة. و4 فيها في المذهب روايتان: الثانية من الحج وسورة النجم والانشقاق واقرأ باسم ربك. ثم قال المصنف: وسجدة صاد سجدة شكر. وهذا على معتمدهم في المذهب أن سجدة صاد سجدة شكر، فلا تسجد في أثناء الصلاة، لحديث إنما هي توبة نبي، وحديث سجدها داود توبة ونحن نسجدها شكرا. وعلى القول بأنها سجدة شكر لا تسجد في الصلاة، ومن سجدها ما حكم صلاة؟ تبطل. طبعا هناك قول آخر في المذهب أنها سجدة تلاوة، وأن النبي صلى الله عليه وسلم سجدها. تفضل. قال: ولا يجوز الركوع ولا سجود الصلاة عن سجدة التلاوة. هذه المسألة عندما ذكرها المصنف أشار فيها إلى خلاف. ورد على من قال: من قرأ آية السجدة في الصلاة ثم ركع بعدها مباشرة أجزأه عن سجدة التلاوة، فهو يقول: لا يجزئ ركوع ولا سجود الصلاة عن سجدة التلاوة. يريد أن يقول سجدة التلاوة سجدة مستقلة، فسجدة الركوع فالركوع وسجود الصلاة لا يغني عنها. نعم. قال: وإذا أراد السجود فإنه يكبر تكبيرتين: تكبيرة إذا سجد، وتكبيرة إذا رفع، سواء كان في الصلاة أو خارجها، ويجلس إن لم يكن في الصلاة، ويسلم وجوبا ويجزئ واحدة. قال: ولا يتشهد كصلاة الجنازة، ويرفع يديه إذا سجد ندبا ولو في صلاة. هذه صفة سجدة التلاوة. قال: إذا أراد السجود فإنه يكبر تكبيرتين. قالوا: سواء كان في الصلاة أو خارجها، فعندهم أنه يكبر لحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يكبر في كل خفض ورفع، ولحديث ابن عمر كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ علينا القرآن فإذا مر بالسجدة كبر وسجد وسجدنا معه. قال المصنف: تكبيرة إذا سجد، وتكبيرة إذا رفع، ولذلك قال: سواء كان في الصلاة أو خارجها. وهذا إشارة إلى خلاف من قال هذا يكون خارج الصلاة، أما في الصلاة فتكبيرة واحدة تكفي. قال: ويجلس، يعني يسجد ثم يجلس إن لم يكن في الصلاة، ويسلم وجوبا تعود على ماذا؟ على الجلوس والتسليم كلاهما. قال: ويجزئ واحدة، يعني تجزئ تسليمة واحدة، لعموم قوله صلى الله عليه وسلم: وتحليلها التسليم، وقياسا على سائر الصلوات. وفي قول آخر في المذهب أن التسليم غير واجب، لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال المصنف: ولا يتشهد كصلاة الجنازة، أي ليس في سجدة التلاوة تشهد، كما أن صلاة الجنازة ليس فيها تشهد. قال المصنف: ويرفع يديه إذا سجد ندبا ولو في صلاة. رفع اليدين هذا موضع ذكرنا أنه من المواضع التي على المعتمد في المذهب أنها من مواضع رفع اليدين، وإن كان صاحب الإقناع قال لا يرفع يديه
وهو قياس المذهب، يقوله الحجاوي في الإقناع. تفضل. قال ويكره وسجود عن قيام أفضل. وسجود عن قيام أفضل، يعني لو كان الإنسان يقرأ وهو في خارج الصلاة وهو جالس، فيفضل في حقه أن يقوم ثم يسجد عن قيام. واضح؟ هذا معنى قول المصنف وسجود عن قيام أفضل. ولذلك هنا ذكر العلماء فقهاء المذهب أن لسجود التلاوة أركان وله واجبات، فأركانه السجود على الأعضاء السبعة والرفع من السجود والتسليمة الأولى، ثلاثة. أركانه ثلاثة: السجود على الأعضاء السبعة والرفع من السجود والتسليمة الأولى. وواجباته ثلاثة: تكبيرة السجود وتكبيرة الرفع من السجود والذكر الذي يقال أثناء السجود. وواجباته ثلاثة: تكبيرة السجود وتكبيرة الرفع من السجود والذكر الذي يقال أثناء السجود. نعم. قال ويكره للإمام قراءة آية سجدة في صلاة سر، وكره سجوده أي سجود الإمام للتلاوة فيها أي في صلاة سرية كالظهر، لأنه إذا قرأها إما أن يسجد لها أو لا، فإن لم يسجد لها كان تاركا للسنة، وإن سجد لها أوجب الإبهام والتخليط على المأموم. وهذه المسألة ظاهرة من قول المصنف: إذا كان الإنسان في صلاة سرية فإنه يكره له أن يقرأ آية فيها سجدة، وعلى فرض أنه قرأ آية فيها سجدة فإنه يكره له السجود. لما ذكره المصنف؟ قال لأنه إذا قرأ آية فيها سجدة فإما أن يسجد وإما أن لا يسجد، فإن سجد أوجب تشويشا على المصلين، وإن لم يسجد ترك السجود الذي ندب إليه. طبعا هناك قول آخر في المذهب أنه لا يكره، لما ورد أنه صلى الله عليه وسلم قرأ آية فيها سجدة في صلاة الظهر فسجد. قالوا ويزول الإبهام بأن يجهر الإمام بالآية في الصلاة السرية عند قراءتها، واختار هذا القول موفق الدين بن قدامة في المغني. قال ويلزم المأموم متابعته في غيرها أي غير الصلاة السرية ولو مع ما يمنع السماع كبعد وطرش، ويخير في السرية. يلزم المأموم متابعته في غيرها. طيب، أما في السرية فيكون مخير كما ذكر، أما في غير السرية فإنه يجب عليه المتابعة ولو مع ما يمنع السماع كبعد وطرش. الطرش هو عدم السماع. نعم. وقال الموفق بن قدامة رحمه الله عند قول المصنف ويخير في السرية، قال الأولى أن يتابعه لعموم حديث إنما جعل الإمام ليؤتم به. قال ويستحق في غير صلاة سجود الشكر عند تجدد النعم واندفاع النقم مطلقا، لما روى أبو بكر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه أمر يسر به خر ساجدا، رواه أبو داود وغيره وصححه الحاكم. بعد أن انتهى المصنف من الكلام على أحكام سجود التلاوة، ينتقل الآن للكلام على أحكام سجدة الشكر. قال ويستحب في غير صلاة، وهذا قيد في غير صلاة، يعني سجود الشكر يكون في غير الصلاة. فإن سجد شكرا في الصلاة، يعني لو أن إنسان يصلي فبلغه شخص آخر بنعمة حدثت له، ولد ولد له أو شيء فسجد، فما الحكم؟ قالوا تبطل الصلاة، لأن هذا ليس من شأن الصلاة. قال المصنف سجود الشكر عند تجدد النعم، وهذا قيد آخر، أن تكون سجدة الشكر في غير الصلاة، والثاني أن تكون عند تجدد النعم. قالوا فأما النعم الدائمة فلا يسجد لها، لأن الإنسان في نعم دائمة، نعمة السمع ونعمة البصر ونعمة العقل ونعمة الحركة وغيرها من النعم التي يعيش بها الإنسان، فلذلك اختيار المصنف لقوله تجدد النعم مقصود. قال مطلقا، ماذا يفهم من قوله مطلقا؟ يقول عند تجدد النعم واندفاع النقم مطلقا، في أي وقت، ويفهم منه سواء كانت النعمة خاصة أو عامة، خاصة بالإنسان أو عامة بأمر بشر به ينفع المسلمين. ثم ذكر الدليل على سجود الشكر، قال لما روى أبو بكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا أتاه أمر يسر به خر ساجدا،
وسجد أبو بكر الصديق رضي الله عنه عندما بشر بفتح اليمامة، وسجد كعب بن مالك رضي الله عنه عندما بشر بتوبته، نعم. قال وتبطل به أي بسجود الشكر صلاة غير جاهل وناس، لأنه لا تعلق له بالصلاة بخلاف سجود التلاوة. هذه المسألة ذكرناها قبل قليل، قلنا أن المصنف عندما قال في غير الصلاة أفاد أنه سجود الشكر لا يسجد في الصلاة، ومن سجده في الصلاة فإن صلاته تبطل، لما ذكره المصنف قال لأنه أمر خارج عن الصلاة وليس من شأنها، بخلاف سجود التلاوة فإنه من شأن الصلاة. نعم. قال وصلة سجود الشكر وأحكامهم كسجود تلاوة. نعم. قال وأوقات النهي 5: الأول من طلوع الفجر الثاني إلى طلوع الشمس لقوله صلى الله عليه وسلم: إذا طلع الفجر فلا صلاة إلا ركعتي الفجر، احتج به أحمد. المصنف بعد أن انتهى من الكلام على أحكام صلاة التطوع وختم بالكلام على أحكام سجدة التلاوة والشكر، انتقل إلى الكلام على أوقات النهي عن الصلاة. وبعض فقهاء المذهب كما هو عمل ابن قدامة في الكافي ذكر هذا في شرط المواقيت، ذكر الأوقات التي ينهى عن الصلاة فيها في شرط المواقيت أو شرط الوقت، والمصنف هنا ذكره هنا. ما وجه صلته بأحكام صلاة التطوع عندما يذكر هنا؟ أيوة، هذا قصدهم. قالوا أما في الوقت فإنه يذكر لاتصاله بشرط الوقت، وأما هنا فذكره لأن صلاة التطوع نهي عن صلاتها في وقت النهي كما سيذكر المصنف، ولذلك فقهاء المذهب يذهبون إلى المنع من أي صلاة في أوقات النهي إلا 8 صلوات سيذكرونها على سبيل الحصر. نعم. بدأ المصنف بالكلام على الوقت الأول من أوقات النهي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قال من طلوع الفجر الثاني إلى طلوع الشمس، واستدل المصنف على ذلك بالحديث: إذا طلع الفجر فلا صلاة إلا ركعتي الفجر. وهنا يفهم من هذا أن النهي متعلق بطلوع الفجر، سواء صلى الإنسان في أوله أو أخر الصلاة، يعني سواء غلس بالصلاة أو أسفر بها. وفي قول آخر في المذهب أن النهي متعلق بالصلاة. في فرق ولا ما فيه؟ في فرق. الأول طلوع الفجر على المذهب المعتمد أنه من طلوع الفجر. طبعا طلوع الفجر قد يؤخر الإنسان الصلاة إلى آخر وقتها، فيكون عندك تقريبا 50 دقيقة إلى ساعة هي داخلة في وقت النهي. لكن القول الثاني في المذهب قالوا متعلق بالصلاة. ما هو دليل المذهب في المعتمد؟ حديث: إذا طلع الفجر فلا صلاة إلا ركعتي الفجر. ولذلك استدلوا به هنا على مسألتين: على أن النهي متعلق طلوع الفجر، وعلى استثناء ركعتي الفجر من النهي، لأنه جاء في الحديث النص عليها: إلا ركعتي الفجر. طيب، الذين قالوا من الصلاة قالوا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس. قالوا فالنبي صلى الله عليه وسلم قيده بالصلاة. أما القائلون بمعتمد المذهب فاستدلوا بالمنطوق، قالوا أنتم استدليتم بالمفهوم ونحن نستدل بالمنطوق. وش المنطوق؟ المنطوق حديث: إذا طلع الفجر فلا صلاة إلا ركعتي الفجر، هذا منطوق الحديث. الذين قالوا من صلاة الفجر قالوا أن الحديث يقول: لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس، لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس. مفهومه أن الصلاة قبل صلاة الفجر جائز. واضح؟ يعني الآن لو طلع الفجر، خلينا نقول اليوم يطلع الفجر مثلا الساعة 4:45 دقيقة، فعلى القول بأنه النهي متعلق بالصلاة يجوز الإنسان أن يصلي حتى لو أخر صلاة الفجر 40-50 دقيقة فيصلي في الوقت ذلك. والذين يقولون النهي متعلق بطلوع الفجر يقولون لا، من حين 4:45 دقيقة خلاص لا صلاة إلا الفريضة وركعتي الفجر. نعم، تفضل. إذا خشي أن يفوت الوقت وبعد يصلي السنة فيقدم الفرض. طيب، لكن يصلي بعد السنة. سيأتينا بعد قليل الكلام على صلاة
ذوات الأسباب. والصحيح أن ركعتي الفجر مستثناة، إما أن تؤدى أداء أو قضاء، فهي داخلة في الاستثناء. تفضل. قال والثاني من طلوعها حتى ترتفع قيل بكسر القاف أي قدر رمح في رأي العين. قالوا وهو قرابة المتر، ويقدر من 10 دقائق إلى 15 دقيقة، اللي هو هذا الوقت. أقصى ما قالوا فيه 15 دقيقة، وبعضهم قال أقل من ذلك، لكن الاحتياط أن يكون 15 دقيقة. نعم. قال والثالث عند قيامها حتى تزول، لقول عقبة بن عامر رضي الله عنه 3 ساعات نهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نصلي فيهن وأن نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تزول، وحين تضيف الشمس للغروب حتى تغرب. رواه مسلم. وتضيف بفتح المثنات فوق أي تميل. جيد. قال والثالث عند قيامها حتى تزول. وكم مقداره؟ مقدار الزوال؟ نعم. بعضهم قال هذا المقدار يسير جدا. يقول بعض الفقهاء، وإن كان من فقهاء الشافعية لكن ذكره فقهاء الحنابلة نقلا عنهم، نقلوه من الفقيه الرملي من فقهاء الشافعية، قال اعلم أن وقت الاستواء لطيف لا يتسع لصلاة ولا يكاد يشعر به حتى تزول الشمس، إلا أن التحريم قد يمكن إيقاعه فيه فلا تصح الصلاة. يعني كأنه يقول هذا الوقت يسير حتى الصلاة ما يمكن إيقاعها فيه. بعض الفقهاء من المعاصرين قدره ب5 دقائق، قالوا هذا الوقت اللي هو وقت الزوال يقدر ب5 دقائق. قال والرابع من صلاة العصر إلى غروبها لقوله صلى الله عليه وسلم لا صلاة بعد الفجر حتى تطلع الشمس، ولا صلاة بعد صلاة العصر حتى تغيب الشمس، متفق عليه عن أبي سعيد رضي الله عنه. قال والاعتبار بالفراغ منها لا بالشروع، ولو فعلت في وقت الظهر جمعا لكن تفعل سنة الظهر بعدها. نعم. هذا الرابع من صلاة العصر إلى غروبها. طبعا إجماع بين من يقول بأن النهي من بعد صلاة العصر أنه مقيد بالصلاة. شوف لاحظ هنا أنه قال من صلاة العصر، في الفجر قال من طلوع الفجر، أما هنا قال من صلاة العصر إلى غروبها. ما الذي يترتب على ذلك؟ قال والاعتبار بالفراغ منها ولو فعلت في وقت الظهر جمعا. يعني لو قدمت العصر فجمعت مع الظهر فإن النهي يدخل في حق الإنسان من فراغه منها. يترتب على ذلك أنه لو كبر في صلاة العصر ثم في أثناء الصلاة قلبها نفلا أو قطعها لعذر، ما الحكم؟ له التنفل ولا ما له التنفل؟ له التنفل. هذا مما يترتب على عبارة المصنف والاعتبار بالفراغ منها لا بالشروع، لأني كما ذكرت سابقا لكم أي عبارة يذكرها الفقهاء لهم منها مقصد، فمقصدهم هنا أن إنسانا جمع الظهر مثلا والعصر، ولما جمع العصر بدا له أن يقطعها أو تذكر أمرا معينا أو وجدت به نجاسة فقطع العصر ولم يصلي العصر، فيقولون الآن جمعه غير صحيح. لماذا؟ لأن من شروط صحة الجمع عندهم توالي الصلاتين، فلا يصح أن يفصل الأولى عن الأخرى، وبالتالي فله الآن أن يتنفل ثم يجمع بعد ذلك الظهر والعصر، أو لو لم يجمعها فصلى الظهر في وقتها وصلى العصر في وقتها ثم قطع العصر لأي سبب من الأسباب فلا يدخل في حقه النهي حتى يفرغ من صلاة العصر. نعم. الوقت الثالث أي نعم. نعم سيذكرونها بعد قليل. نعم. قال والخامس إذا شرعت الشمس فيه أي في الغروب. طبعا هنا قال لكن تفعل سنة ظهر بعدها، سنؤخر الكلام عليها لأنه سيذكرها أيضا. قال والخامس إذا شرعت الشمس فيه أي في الغروب حتى يتم لما تقدم. نعم لما تقدم، وقد ذكر الدليل قبل ذلك اللي هو حديث عقبة. وهنا العلماء رحمهم الله المذهب هنا فصلها كما فصلها في كتاب الروض إلى 5 أوقات، وإذا أجملتها صارت 3، ولكن لهم مقصد من تفصيلها إلى 5 أوقات، لأن هناك وقتان شديدان في النهي، وهما وقت طلوع الشمس ووقت غروبها. هذان وقتان شديدان في النهي،
وهناك 3 أوقات النهي فيها أخف، ولذلك سيرتبون عليها أحكاما في الاستثناءات التي سيذكرونها بعد قليل. فهم عندما ذكروا هذه الأوقات بهذا التفصيل، أنت ممكن تجملها في 3، تقول من طلوع الفجر إلى طلوع الشمس، وحين الزوال إلى أن تزول، ومن صلاة العصر إلى غروب الشمس. لكن لما فصلوها هم جعلوها 5، لهم في ذلك مقصد سيتبين إن شاء الله بعد قليل. تفضل. قال ويجوز قضاء الفرائض فيها أي في أوقات النهي كلها لعموم قوله صلى الله عليه وسلم من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها، متفق عليه. وهذا المستثنى الأول. وبعضهم استشكل على مذهب الحنابلة أنهم أكثر الاستثناءات، سيأتينا أنهم سيستثنون 8 أوقات. فبعضهم أخذ بمذهب الشافعية وغيرهم أن نقول كل صلاة ذات سبب تصلى وخلاص، وهو رواية أصلا في المذهب سنذكره في حين. إذا المستثنى الأول قضاء الفرائض، فالفرائض تقضى في أوقات النهي بدليل حديث من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا ذكرها، وإذا ذكرها في أي وقت، سواء في وقت نهي أو في غير وقت النهي. نعم. قال ويجوز أيضا فعل المنذورة فيها لأنها صلاة واجبة. فعل المنذورة قال لأنها صلاة واجبة، والعلماء رحمهم الله هنا في المذهب قالوا سواء كان النذر مطلقا أم مقيدا، يعني كأن يقول لله علي أن أصلي ركعتين، فقالوا يصلي ركعتين حتى في وقت النهي. والإشكال يرد عليهم في النذر المقيد. لو قال شخص لله علي أن أصلي ركعتين بعد العصر، فالنهي هنا ما حكمه؟ فالنذر ما حكمه؟ أيوة، ليش؟ صار النذر محرم. واضح النذر الآن إذا قال لله علي أن أصلي ركعتين بعد العصر صار ندخله في النذر المحرم. والواجب في النذر المحرم ألا يفي بنذره ويكفر كفارة يمين كما سيأتي إن شاء الله في باب النذر. ولذلك حاول فقهاء المذهب أن يوجدوا مخرجا لهذا، فقال في المبدع وهذا على القول بكراهة الصلاة في أوقات النهي وليس على القول بالتحريم. يقول النذر المقيد يصح عندنا على القول بإيش؟ بكراهة الصلاة في أوقات النهي وليس على القول بالتحريم. هذا قول في المذهب لأنه يكره الصلاة في أوقات النهي ولا يحرم. نعم. وبعضهم كما ذكر ابن قدامة وغيرهم قالوا هذا نذر معصية ولا يؤدى، وإنما النذر الذي يؤدى يجب أن يكون نذر طاعة. تفضل. قال ويجوز حتى في الأوقات الثلاثة القصيرة فعل ركعتي الطواف لقوله صلى الله عليه وسلم لا تمنع أحدا طاف بهذا البيت وصلى فيه أي ساعة شاء من ليل أو نهار، رواه الترمذي وصححه. هذا المستثنى الثالث وهو أداء ركعتي الطواف. قال حتى في الأوقات الثلاثة القصيرة. وش الأوقات الثلاثة القصيرة؟ من طلوع الشمس إلى أن ترتفع قدر الرمح، والزوال وحين تتضيق أو تشرع في الغروب إلى أن تغرب. لماذا قالوا حتى؟ يقولون كأن هذه الأوقات القصيرة يمكن الإنسان ينتظر فيها، لكن يقول حتى مع هذا فإنه يجوز أن تؤدى ركعتين أو تؤدى ركعة الطواف في هذه الأوقات لحديث لا تمنع أحدا طاف بهذا البيت وصلى فيه في أي ساعة شاء من ليل أو نهار. قالوا وقد فعله جماعة من الصحابة منهم ابن عمر وابن الزبير وابن عباس. قالوا ولأن الطواف يجوز في كل وقت، وركعة الطواف هي تابعة للطواف ويجوز تبعا ما لا يجوز استقلالا. نعم. قال وتجوز فيها إعادة جماعة أقيمت وهو بالمسجد لما روى يزيد بن الأسود رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر فلما قضى صلاته إذا هو برجلين لم يصليا معه فقال ما منعكما أن تصليا معنا؟ فقال يا رسول الله قد صلينا في رحالنا. قال لا تفعلا، إذا صليتما في رحالكما ثم أتيتما مسجد جماعة فصليا معهما فإنها لكما نافلة، رواه الترمذي وصححه.
فإن وجدهم يصلون لم يستحب الدخول. نعم. قال وتجوز فيها، الضمير هذا يعود على ماذا؟ على الأوقات الثلاثة ولا على كل الأوقات؟ على جميع الأوقات وليس على الأوقات الثلاثة. وتجوز فيها يعني في جميع أوقات النهي الخمسة. إعادة جماعة أقيمت وهو بالمسجد، هذا قيد. يقولون إعادة الجماعة تجوز في أوقات النهي بشرط أن تكون أقيمت الجماعة وهو في المسجد. واستدل بما ذكره من حديث يزيد بن الأسود قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم صلاة الفجر فلما قضى صلاته إذا هو برجلين لم يصليا معه فقال ما منعكما أن تصليا معنا؟ فقال يا رسول الله قد صلينا في رحالنا. قال لا تفعلا، إذا صليتما في رحالكما ثم أتيتما مسجد جماعة فصليا معهم فإنها لكما نافلة. قال فإن وجدهم يصلون لم يستحب له الدخول، يعني لو وجدهم يصلون، وقال أن الجماعة تعاد إذا كان هو في المسجد، فإذا رآهم يصلون فإنه لا يستحب له الدخول، لأنهم يقولون إذا دخل إما أن يفضي إلى إعادة الجماعة وإما أن يفضي إلى ترك السنة، وكلاهما فيه إشكال. ويستدلون على ذلك بما رواه مجاهد قال خرجت مع ابن عمر من دار عبد الله بن خالد حتى إذا نظر إلى باب المسجد إذا الناس في صلاة فلم يزل واقفا حتى صلى الناس وقال إني صليت في البيت. واضح؟ نعم. طيب شيخ لو كان عكس، خلصوا الجماعة الأولى ودخل شخص الفجر لوحده، أيوة، تصدق عليه في الجماعة باللي صلوا الجماعة الأولى. قصدك تعيد هذا على اعتبار أن لإعادة الجماعة في حقهم سائرة، ولكن على المذهب لا، يقول يصلي منفرد ولا يصلي معه أحد على معتمد المذهب. وتجوز الصلاة على الجنازة بعد الفجر والعصر دون بقية الأوقات ما لم يخف عليها. نعم، هذا المستثنى الخامس وهو الصلاة على الجنازة. ولاحظ أنه قال بعد الفجر والعصر، وهذا أثر من آثار التقسيم لما يقسمون الأوقات إلى 5 أوقات. ذكرنا قبل قليل أنهم قالوا في الأوقات الثلاثة في ركعتي الطواف، وقالوا هنا بعد العصر والفجر. لماذا استثنوا الوقتين هذه دون بقية الأوقات؟ ليش؟ لأنها طويلة، فإذا أجلنا الجنازة فربما لحقها تغير وتأثر، فلذلك قالوا تجوز الصلاة على الجنازة بعد الفجر والعصر دون بقية الأوقات ما لم يخف عليها. يعني أما لو كانت يخاف عليها من التغير حتى في الأوقات اليسيرة هذه فإنها تؤدى الصلاة عليها، ولكن الغالب أن الأوقات اليسيرة هذه وقتها يسير من 10 دقائق إلى ربع ساعة، ربما أنه فقط من باب يعني يكفي تجهيز السيارة والاستعداد للدفن بعد انقضاء مثل هذا الوقت اليسير. ودليل هذا الاستثناء حديث 3 ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا فيها أن نصلي وأن ندفن فيها موتانا، لذكره المصنف قبل قليل حديث عقبة رضي الله عنه. قال تفضل. أين؟ بعد الظهر مو وقتنا. من أوقات النهي الآن عرفت الشيخ، باعتبار أن هناك وقت نهي بعد الفجر طويل وهناك وقت نهي بعد العصر طويل، فهم استثنوها لأن هذا الوقت طويل، وتأخير الجنازة ربما يؤدي إلى التأثر والتغير، فهو ذكر على سبيل التخصيص. نعم. قال ويحرم التطوع بغيرها غير المتقدمات من إعادة جماعة وركعتي طواف وركعتي فجر قبلها في شيء من الأوقات ال5 حتى ما له سبب، كتحية مسجد وسنة وضوء وسجدة تلاوة وصلاة على قبر أو غائب وصلاة كسوف وقضاء راتبة سوى سنة الظهر بعد العصر المجموعة إليها. نعم. قال المصنف ويحرم تطوع بغيرها بغير المتقدمات من إعادة جماعة وركعتي طواف، قال وركعتي فجر قبلها، هذا المستثنى السادس وقد ذكرناه قبل قليل. واضح؟ الآن نحن ذكرنا
الفرائض والمنذورة وركعة الطواف وإعادة الجماعة التي أقيمت في المسجد والصلاة على الجنازة. والمستثنى السادس أداء ركعتي الفجر. ولاحظ هنا أنه قال قبلها، لأنها قبلها تكون أداء، أما بعدها فتكون قضاء. طبعا دليلهم حديث إذا طلع الفجر فلا صلاة إلا ركعتي الفجر. قال المصنف حتى ما له سبب، يعني على المذهب حتى الصلاة التي لها سبب لا تؤدى في وقت النهي. وذكر أمثلة على الصلاة التي لها سبب كتحية مسجد وسنة وضوء وسجدة تلاوة وصلاة على قبر أو غائب، لأنه قبل قليل لما ذكر الصلاة على الجنازة قالوا لابد أن تكون الصلاة على الجنازة الحاضرة وليس الصلاة على القبر أو على الغائب. قال وقضاء راتبة سوى سنة ظهر بعد العصر المجموعة إليها، وهذا أشرنا إليه أيضا قبل قليل. هذا المستثنى رقم 7، هذا المستثنى السابع اللي هي سنة الظهر بعد العصر المجموعة إليها، لأن الآن إذا صليت العصر مع الظهر فإن من شروط الجمع أن تفرغ من الأولى وتؤدي الثانية مباشرة ولا تتأخر، فيقولون تؤخر سنة الظهر إلى بعد الانتهاء من صلاة العصر. دليلهم على هذه المسألة حديث أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في بيتها بعد العصر ركعتين مرة واحدة، وأنها ذكرت ذلك له فقال هما ركعتان كنت أصليهما بعد الظهر فشغلت عنهما حتى صليت العصر. قالوا وهذا الحديث وإن لم يرد في الصلاة المجموعة لكنه في الصلاة التي شغل الإنسان عنها، ولما شغل النبي صلى الله عليه وسلم عنها أداها بعد العصر. أيوة، فيقاس عليها الصلاة، فيقاس عليها الراتبة التي أخرها الإنسان بسبب الجمع. طبعا الرواية الثانية في المذهب فيما له سبب أنهم قالوا يجوز فعل ذوات الأسباب في وقت النهي، واختاره ابن تيمية وغيره من فقهاء المذهب، واستدلوا على ذلك بأحاديث قالوا أنها جاءت نصا مثل حديث إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين، وقالوا هذا الحديث محفوظ ليس فيه خصوص، يعني محفوظ عمومه وليس فيه خصوص. وأيضا حديث إذا رأيتم في الكسوف إذا رأيتم ذلك فصلوا، فقالوا هذا الحديث في الكسوف، والكسوف من ذوات النهي من ذوات السبب فإنها تؤدى في وقت النهي. إذا معتمد المذهب في الصلوات ذوات الأسباب أنها لا تؤدى في وقت النهي. مش دليلهم؟ حديث إذا طلع الفجر فلا صلاة إلا ركعتي الفجر، وحديث 3 أوقات أمر النبي صلى الله عليه وسلم أن نجتنبها وأن ندفن فيها موتانا، وحديث لا صلاة بعد صلاة الفجر حتى تطلع الشمس، وحديث لا صلاة بعد صلاة العصر. هذه الأحاديث كلها هي مستندهم، وقالوا هذه الأحاديث جاءت عامة وخصص منها فنبقى على ما خصص، هذا معتمد المذهب. ولذلك الزركشي يقول معللا لهم الأصل في ذلك أحاديث النهي فإنها عامة في كل صلاة، ويرجح عمومها على أحاديث التحية ونحوها لأنها حاضرة وتلك مبيحة. إذن هذا معتمد المذهب أن الصلاة ذوات الأسباب لا تصلى في وقت النهي. وأما الرواية الأخرى فيه التي اختار ابن تيمية فإن كل صلاة ذات سبب فإنها تصلى في وقت النهي. قال ولا ينعقد النفل إن ابتدأه في هذه الأوقات ولو جاهلا إلا تحية مسجد إذا دخله حال خطبة الجمعة فتجوز مطلقا. هذا المستثنى الثامن اللي هو تحية المسجد إذا دخله حال خطبة الجمعة. قال فتجوز مطلقا يعني إيش؟ أيوة مطلقا، قالوا مع العلم عالما كان أو غير عالم، صيفا أو شتاء، لأن الأوقات تختلف، يتقدم وقت النهي في الصيف عن الشتاء ونحو ذلك. ويستدلون على هذا الاستثناء بحديث سليك الغطفاني لما دخل والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب فسأله هل صليت ركعتين؟ قال لا، قال قم فاركعهما. قالوا ولم يستفسر النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسأل ولم
يعني يرد بينهما سؤال: هل هذا وقت نهي أو ليس بوقت نهي؟ وعند الفقهاء قاعدة: ترك الاستفصال ينزل منزلة العموم في المقال ويحسن به الاستدلال. ذكرها الإمام الشافعي رحمه الله، ذكر هذه القاعدة: ترك الاستفصال ينزل منزلة العموم في المقال ويحسن به الاستدلال. ترك الاستفصال في مقام الاحتمال، أيوه، ينزل منزلة العموم في المقال ويحسن به الاستدلال. قال المصنف: ولا ينعقد النفل إن ابتدأه في هذه الأوقات ولو جاهلا. يقول: نحن لما قررنا قاعدة أن أوقات النهي هذه لا يصلى فيها إلا المستثنى، وهي 8: الفرائض والمنذورة وركعتا الطواف وإعادة الفريضة وخامس شو؟ الصلاة على الجنازة في الوقتين الطويلين، وركعتا الفجر قبلها، وأيضا سنة الظهر البعدية تصلى بعد العصر إذا جمعت العصر، وأخيرا ركعتان اللتان تصلى عند دخول الإنسان يوم الجمعة والإمام يخطب، لأن غالبا هذا الوقت وقت نهي، وقت الزوال قد يتقدم الإمام فيصلي في وقت أو فيخطب في وقت النهي. طيب، قول المصنف رحمه الله: ولا ينعقد النفل إن ابتدأه في هذه الأوقات ولو جاهل. هذا تفريع على ما ذكره سابقا، وأن النفل لا ينعقد. طيب، عندنا مسألة: لو كان الإنسان دخل في الصلاة ثم دخل وقت النهي وفي الصلاة، مثل لو كان يصلي صلاة الكسوف ثم دخل عليه وقت النهي وهو يصلي صلاة الكسوف، مثلا كسفت الشمس من آخر الليل فدخل وقت الفجر، وعند المذهب أنه إذا طلع الفجر صار وقت نهي، ماذا يفعل؟ أيوه، هذا الاتجاه وهذا الاتجاه. منهم من قال يتمها خفيفة، وهو الذي استظهره الزركشي رحمه الله ومرعي الكرمي، ومنهم من قال لا، يقطعها ويحرم عليه الاستمرار فيها، وهو الذي رأى المرداوي أنه المذهب، يعني قال أنه هو المذهب، وكذلك البهوتي وغيره. اللي قالوا يتمها قالوا لأن عندهم قاعدة أن الإنسان حتى لو قيمت الصلاة، قاعدة المذهب أنه يتمها خفيفة ما يقطع الصلاة، فقاعدته مستقرة في هذا. تفضل. قال: ومكة وغيرها في ذلك سواء. لماذا ذكر هذه الجملة؟ ما فيها؟ أحسنت، ليجيب على أو يرد خلاف. الخلاف بعضهم قال أن مكة لا نهي فيها، واضح؟ فهو يقول: مكة وغيرها في ذلك سواء. الذين قالوا لا نهي فيها استدلوا بحديث ماذا؟ أحسنت، اللي هو حديث جبير المطعم: لا تمنعوا من طاف بهذا البيت في أي ساعة شاء من ليل أو نهار. فقالوا هذا الحديث يدل على أن مكة لا نهي فيها، وأن النهي يختص بغيرها، والمعتمد في المذهب لا، أن مكة مثلها مثل غيرها. ونقف هنا، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.